تابعوا الفيديو تشوفوا الوصفة. أطيب فطور ممكن تجربوه بالعالم. هلا اليوم بدي أعمل فطوري المعتاد اللي هو أفوكادو مع السالمون والجبنة الكريمية، هلا بتشوفوها كثير طيبة. طبعا نفع السمك كثير منيح، يعني يكون مهروس هرس مثل الكريم. هلا بنعصر ليمون، نرجع هيك نحركهم شوي لحتى يختلطوا مع الملح والليمون. شايفين؟ هلا عنا هذا السالمون، عنا كمان جبنة كريمية، أنا بحب فيلادلفيا هي الأطيب معهم طبعا. وهلا رح جهز التوست. شوي معلقة رح أدهنها على التوست. بهذا الشكل، شوفوا قد ايه بتشهي، wow جد عن جد كثير طيبة. هذا أفضل فطور ممكن إنه انتوا تاكلوه. والآن صحة وهنا.